الموت الذي جاء إلى أعظم البشر رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذي اشتكت به سكرات رسول الله صلى الله عليه وسلم. تدخل عليه ابنته فاطمة بنات أشهد أن لا إله إلا الله، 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 أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله. لا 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 حول ولا قوة. لا لا لا